Welcome to my channel, Professor Trader. Welcome to my channel, Professor Trader. السلام عليكم الدراري. اليوم ان شاء الله غنديرو واحد ال recap لواحد trade دخلت في ال sell اللي كانت في EURUSD و حتى في GBPUSD، mais صراحة انا دخلت في EURUSD اعتمادا على GBPUSD. Okay، كيفاش دخلت هاد ال trade؟ Okay، قبل ما نشرح لكم عاوتاني كيفاش دخلت ال trade، انا نخليكم مع ال forecast ديال البارح باش ما anticipيش بلي غيوقع اليوم. Okay، المهم شوفوا ال forecast ونكملو الفيديو. Price خدا لينا هاد ال buy side liquidity، هاد ال buy stop، وشد لينا ازاكا breakaway. في هاد الحالة هادي ملي كيضرب لينا ال DOL ديالنا كنتسناو ال one days الشمعة الجاية، يعني no need نتوقعو الشمعة تكون مور هادي. Okay، انا اش كنقول؟ نجيو في 4 السوايع. Okay، المهم كنشوف بلي هاد ال high يقدر يطيرو لينا marché ديال ال daily. نشوف واحد open low high close this، ولا كنشوف open high close this. المهم هاد ال high خصو يطير. Okay، شنو كيبان ليا؟ كيبان ليا price هاد ال fair value gap no need يرجع ليها، يضرب لنا هاد ال high هذا. Okay، دابا شنو اعتمدنا البارح؟ اعتمدنا البارح ملي ال marché خلى لينا هاد ال breakaway، يعني ضرب لينا هاد sell stop، يعني next target فين غيكون؟ يكون هو هاد ال sell stop لي هنايا. So انا anticipيت بلي price no need يرجع ليا هاد ال fair value gap حيت هي از breakaway، no need يرجع ليها. صافي، دخلت ال GBPUSD. ضرب TP، يلا شتو. Okay، دخلت GBPUSD بلي price ديالنا خلينا واحد ال fair value gap هنا في ال daily، يعني high probability price غادي يرجع يcheckي لينا هاد ال buy side liquidity في GBP و يbalancer l'imbalance ويهبط. صافي، انا خديتها كهدية entrée ديالي، شحال عليها في الاورو. قلت ملي بما ان ال price ما غاديش يجي لينا هاد ال fair value gap، يعني غتكون واحد SMT ما بين GU و EU. داكشي علاش انا دخلت ال 4 hour، دخلت ال 1 hour. Okay، بان ليا marché خليني واحد ال swing هنايا اللي هو ازا فاش رسوب، وخلي لينا هاد imbalance كامل مع هاد ال order block. Okay، انا شنو درت؟ جيت حطيت ال entrée ديالي هنايا، stop loss فين؟ في هاد البلاصه هادي بحال هكاك، درت واحد to two risk reward. اشنو قلت؟ قلت ال price no need يرجع يضرب لنا هاد ال high. علاش؟ حيت الا طلع ضرب هاد ال high غتسمى بحال جا ال breakaway، باش يضرب هاد ال high خاصو يمشي يقصد ال breakaway، يعني no need يرجع ال price يtargetي هنا هاد ال high. So غتكون SMT بين GU والاورو. صافي، عشان مشات l'entrée. دابا normalement l'entrée راه proba، mais انا دخلتها حيت عندي فيها واحد l'expérience. هاد ال local اللي وقع دابا عندي فيه واحد l'expérience. Okay، داكشي علاش دخلت فيه. صافي، easy كانت l'entrée ديالي، stop loss كان هنايا، جوج GBPUSD شاو normalement نضرب TP هنايا. GBP كانت عندنا ال daily fair value gap، جينا هنايا لقينا واحد ال imbalance 4 السوايع. جيت ل 1 hour بلي ماشي خلي لي واحد swing هنايا. صافي، دخلت معاه ازا سيرش السوق، هاد l'entrée ديالي هنا في الليل، stop loss ديالي حطيتو في هاد ال breakaway اللي هنايا. شنو need نرجع للبلاصة يtradeي فيها حيت كاين هاد ال imbalance هادي. That's it، ال price جا activa ليا ال trade. تقرب يضرب لينا stop loss هنايا وما هبطش. stop loss كان safe، يعني no need يطلع price ضرب ليا هاد ال high باش ينزل. okay، that's it الدراري، هادشي اللي كاين. كاين trade خفيفة ظريفة، كنشرح فيه ظريف، هادشي كامل forecast يتو في ال forecast في تيليجرام. المهم اللي كان بغا يدخل التيليجرام راه كاين lien في ال bio، مرحبا بكم، راه كلشي for free، كلشي for free الدراري، مرحبا بكم. يلا دراري، خليكم تهلاو لي فراسكم، see you.